طلقوني، هبطت غير في المطار، ما عرفتش نشعل الويفي، لقيت واحدة اسبانيوليه، بديت نقول لها مودام، بديت نقول لها ويفي، ما فهمتنيش، قلت لها connexion، بديت ندير لها هكذا، بديت نقول لها نعيط لماما، قلت لها عذبوني الفوق. OK، عطات التليفون تاعنا، عطات لي تليفون ماركات l'adresse تاعها، انا ما نعرف. جا الويفي، عيط 15 دقيقة جات السيارة داتني. خويا كسرش كاع راسك العزيز، خوك un peu partout. 15 ساعة السيد كان عندي، قلت له روح ديني، قال لي راني جاي، قلت له غاول، قلت له خايف عاود يطلعوني. خرج علاش كي عطاو لي الورقة هبط لتحت، قال لي هذاك البوليسي ما خلانيش، قال لي عاودوا لي ليهم يكاشيوها. قلت له علاه جرتي؟ عاود طلعت، كاشاو لي الورقة، عاود تهبط. تسمى خرجت ب preuve، تسمى خرجت ب preuve اسمي ولا قبل. قالوا لي هادي دير عليها فوتوكوبي وهادي مشي عليها. وبعد قلت له هذاك المغربي اللي ترجم، قلت له يا خو quitte، قال لي خلاص سمحوا لك تدخل، مازالك تحوس.